سلاح. شوف شوف هذا السلاح، ما واضح؟ مسدس. شنو هذا؟ اكيد اثري هذا. شنو وضع هذا؟ يمكن مو حقيقي. ينفتح هذا. ما اعرف ليه، ما اعرف ليه. اوه اوه الله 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 الله، صاير طلقة منها قتل هذا. لو سحبت اقسام هسه انا، احتمال بي طلقة. احتمال بي طلقة. لا تجي بيكم، لا تجي بيكم اخوان. شنو هذا؟ أوه، والله ربك ستر، ربك ستر، ما بي طلقة، ربك ستر. بس هون تك. هلو، يطلع دخان ما شنو. شوفوا شوفوا، هسه لازم اسحب هاي، ما شوي شوي يطلع هاي دخان. لا ماكو، كان ما صجم هذا، احتمال ما صجم، احتمال، بس حلو. حلو. بدأ الصوت يقوى. اوه والله هذا يمكن ضغط، تسحب هذا كل ما لك اقوى تصير. اوه كل ما هذا يقوى الضغط. 2 3 4 5، شوف صار اقوى. 6، بعد ما تسحب اكثر من هاي. بس مين نحط له سكم؟ خلينا نشوف بالله صارت اقوى. اوه واو، بوب بوب بوب. اعتقد الصجمه منه، اعتقد من الصجمه منه. خلينا نشوف الولد، بس ما مكتوب اي كتابه انجليزيه عليه، جوز مكتوب بس ما انتبهت. هذا اخوان، ها هي، ها هي. خلينا نشوف بعد شكو ماكو، بس ما اعتقد اكو شيء بعد. اوه الماي الماي الماي، مسبح مسبح مسبح، ما اقول لكم مسبح مسبح. كلها ماي، كلها ماي. هذا جك. مفتاح ثاني، مفتاح ثاني، يعني كأنما تقول لي السيارة يابا اجنيني، هاي اجنيني، لا تفرط بيه. مفتاحين وريموتين. جماعة جاي يشتغلون هنا، جاي يبدلون السقف. اكو سمعون اصوات، جاي يبدلون السقف. السلاح اخوان، خلاكم اياه بالضوء، الساعة ما مبين. ها بكتابه، بكتابه والله مكتوب. هاي كتابه، زنجر طبعا. مكتوب موديل 1377 177 CAL، وهذا الاسم. وجواته اكو كتابة ناعمة كلش، وهاي هم اكو كتابة هنا. كتابة هاي هم اكو كتابة هنا، بهواي كتابات، بس بالي ما بي انا، بس حلو لا بأس. 2 3 4، كل ما إله جاي يقوى، كل ما إله جاي يقوى. أوف. ناخذ هسه نفتح القاعية وناخذها نوديها للغسل، شي ولا شي، شوي شوي. اخوان، ناخذها للغسيل ونرتبها ونرجعها. حتى الكشنات ناخذهن بس شوي شوي، ما نستعجل، لان من نستعجل اخوان راح الشغل يصير مو مضبوط. بس خلينا نلقي نظرة، صدى ما صدى ماكو. هاي كلها تنظف، كلها تنظف، ترجعك بلادي. دعمه سهلة ان شاء الله، بس لا حد يقلق اخوان. انها مضبوطة. سبير، اوه، مسبح. هاي كذا تنظف اخوان، تنظف وتتنشف وحسب الاصول، وان شاء الله تصير، ان شاء الله تصير. شوي شوي الامور بدت تسهل علينا. هاي تنفتح تتنظف، همه كله كله تنفتح تتنظف. هذا فرق تقريبا صبع. الله كريم، سهلة سهلة كذا سهلة، ما طول ما بيها صدأ. هاي النعمة من الله، خطوة خطوة. توكل على الله، نوديها المغسلة، نغسلها من هاي الغسلة الزينة، مو كلاوات. يعني انا ما اريد اغسل غسل كلاوات، تصليح كلاوات ما اريد اخوان، رجاء. تلزيق ما اريد اخوان، ما اريد احد يقلق، لان المتابع من يقلق راح يقلقني، من يقلقني راح يربكني، من يربكني راح اشتغل خطأ، ومن اشتغل خطأ راح شو يقول لي؟ يقول لي انت جاي تلزق. شوف يعني من اجت كلمة تلزيق؟ اصلها مين؟ من المتابع. المتابع هو نفسه قال، وياهو سببها؟ مو انا، مو انا، سببها المتابع. ما اريد انكر انا، شوي شوي. ما اريد، كان جبت يمكن، بس السيارة راح تتدمر. اصرف همه واسويها بعد قاط. شوفوا شلون قد فرق. وين كان هذا بابا؟ شلون هذا صابون هذا بس يطلع. شوف ايش قد فرق بابا، شوف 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 شلون صارت نظيفه نظيفه، احسن ما اشتري وحده وهم وسخه يطلع. بس هاي جديده مالتها البلاديه. هسه راح اسوي خرده مره ثانيه واطقها قاط ثاني مال مي. هذا هم 10 10 only. واحد تحكي وياه، كلها كلها ماكو واحد تحكي وياه. راح اضطر اروح البنزين خانه قفلها، بس يراد لها قاط ماي بعد، يراد لها قاط ماي واحد. اروح هاي البنزين خانه اليمنى اشتري اي شيء من عندها واصرف. ناخذ اي شيء بس نريد نصرفها. سنيكرز على شكل موطة، سعرها ب2.5 دولار. عادية كلش عادية، طعمها كلش عادي. شوفوا اخوان النظافة شلون صارت. كان هنا كله عفن، ايش قد فرق، صارت نظيفة. بعدين من تنشف وهذا تنكنس حتى شنو هذا الشعر الناعم كله اطلع. ان شاء الله زين شغل اليوم. انظف هذا، انظف هذا كله يتنظف، طلع هذا كله كله هذني بالفرشة على كيفي وترتيبات، وتنظف تنظيف من هذا الزين. من يتنظف وينحط وذاك يبس ينشف، شو نسوي؟ النوب نرجعهن. تبقى شنو عندنا؟ تبقى عندنا الدعمة. هاي اطلعها، هم نسيت ما طلعتها. هاي هم تطلع تنغسل. هاي هسه ما اطلعها واغسلها اخوان. راد لي روحه مرة ثانية للمكان هذا حتى شنو هذا ما اعتقد يتطلع. خلينا نشوف اجربه، ما يتطلع هذا. هذا ينغسل بمكانه يمكن. ايه يتطلع، هم يتطلع يجوز. يصير هذا كله طلع. طلع هذا، بس خلينا ينفتح الباب. هسه الباب ما جاي ينفتح، باب ما ها. احاول افتح الباب بس هسه مو وقتها. من افتح الامور تتضح عندنا اكثر اخوان، تتضح اكثر. هذاك السويج هناك، خلينا نشوفه بالله. ما يشتغل. ان شاء الله ترتب اخوان، كل شيء okay ان شاء الله. اليوم شغل حلو. مرتب. ان شاء الله باكر نكملها، تكمل ان شاء الله، تكمل تكمل اخوان ان شاء الله، لا حد يقلق. باكر اخذ هذني، ما ادري اليوم اخذهن. شوف بعد هاي اخذ هذن، اخذ الكراسي اثنيناتهن، وهذني بالبيت اسويهن. لما اخذهن هم وياي.